بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده مع بعض كده هنبدا زي ما احنا اتفقنا نجهز تجهيزات رمضان اللي احنا قلنا عليها. فالنهارده انا هعمل معاكم الفريزر بتاعي، هبدا انضفه زي ما انتم شايفين كده. انا شلت كل الادراج بتاعته زي ما احنا شايفين مع بعض كده، والتلج بتاعي بدأ يتساقط اهو. بس لسه في كميه كبيره لاني بقالي فتره ما شلتش الادراج ولا فصلته، لاني بخاف افصله عشان الحاجات اللي جواه بخاف تبوظ. وطبعا لازم نتعامل معاه بسرعه، ونحاول نغسله ونجففه بسرعه جدا عشان نرجع كل الحاجه اللي كانت جواه ما تبصي. طبعا من شروط التنظيف بتاعه ان انا هبدا افرز كل الحاجات اللي جواه اللي انا مستغنيه عنه. هبدا اتخلص منه، والحاجات الكويسه هبدا اخدها اعبيها في بوكسات او اعبيها في علب او اظبطها زي بالطريقه اللي انا بظبطها بيها، بحيث اما عاوزه استخدمها هستخدمها. هنبدا مع بعض ننضفه مع بعض، وانا معايا حيله او فكره جميله جدا في ان انا اتخلص من التلج اللي عندي ده. اول ما بدات انضف الفريزر كنت بغلي ميه سخنه واحاول اكبها في الفريزر، لكني اكتشفت طريقه جديده ممكن ان انا اتخلص فيها التلج ده بكل سهوله وبسرعه جدا. هنشوف مع بعض ايه الطريقه اللي انا هستخدمها معاكم دلوقتي علشان نتخلص من كل التلج اللي باقي عندي زي ما احنا شايفين كده في المواسير جوه اهو. وهبدا انضف كل الاماكن زي ما احنا شايفين فينا حاجه زي بقع سمرة كده، هحاول اتخلص منها وانضف كل الارفف دي واظبطها، ونشوف مع بعض ايه الطريقه اللي انا هستخدمها في تنظيفي للفريزر ونرجع كل حاجه تاني مع بعض. زي ما انتم شايفين معايا كده يا حبايبي، انا جهزت السشوار بتاعي. السشوار انا هشغله على الساخن وابدا استخدمه. زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي، اما استخدمت السشوار بتاعي التلج بدأ يتساقط اهو، بدأ يقع. وطبعا احافظ على السشوار بالميه. هبدأ اخلص كل التلج اللي جوه الفريزر ده وانشفه، وارجع لكم تاني نشوف هنطهره ازاي ونعقمه مع بعض ونرجع كل حاجه مكانها. حبيت يا حبايبي اصور لكم كميه التلج الكبيره اللي نزلت من الفريزر. شايفين التلج ما بيبقاش بس فوق هنا، التلج كمان بيبقى تحت زي ما احنا شايفين كده. شايفين المواسير من تحت فيها برضو تلج، وساعات كمان بيبقى يتكون تلج هنا في الحتت دي. ناخد بالنا، يعني اخد بالي ان مش التلج بس فوق كده، ممكن التلج يبقى متكون على المواسير زي ما احنا شايفين، وكمان من تحت هنا ممكن نلاقي تلج متكون. شوفوا كمية التلج اللي نزلت كبيرة جدا، يعني لو شايفين مع بعض كده كبيرة جدا اهي زي ما احنا شايفين. هبدأ انشف كده وانضف ونرجع تاني. جهزت معايا حبايبي طبق هنا فيه ميه ونقطه بريل صغيره كده، ومعايا الليفه بتاعتي اهي. هبدا ابل الليفه في الميه والبريل كده، واخد منها وابدا اغسل معايا الارفف بتاعتي كويس من كل الجوانب والارقام كده، ما اسيبش ولا مكان، ومن فوق ومن تحت ومن كل مكان. هنضفها واطهرها كويس جدا. طبعا الغسيل بالميه والبريل ده مش كل ما باجي انضف الفريزر بتاعي، لا هي مره واحده بس في السنه بغسله بالطريقه دي، لكن لما باجي بلمعه ببخاخ الميه والخل. هبدا اغسل كده كل الارفف من فوق ومن تحت ومن كل مكان. هبدا انزل رف كده، ابل في الميه والبريل بتاعي، واغسل كل مكان كده، انضفه خالص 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 جدا، اخلي الفريزر بتاعي نضيف وزي الفل. وبعد كده هجيب طبق وفوطه نضيفه. الفوطه بتاعتي هعمل فيها ايه؟ هبل الطبق الفوطه في الطبق بتاع الميه، وابدا اشطف الفريزر بتاعي كله وانضفه وانشفه. وبعد كده هجيب بخاخ الميه والخل وابدا اطهره وانشفه مره تانية، ونحاول نخلي فوط معينه للفريزر بتاعنا، بحيث ان الفريزر طبعا متعرض للاكل بتاعنا، لازم ما يبقاش فيه ميكروبات ولا اي حاجه. فاحنا نعمل فوط خاصه بالفريزر لوحدها، بحيث يبقى عندنا الحاجه بتاعنا نظيفه ومطمنين على صحتنا وصحه اولادنا زي ما قلت قبل كده. هبدا اغسل كل الارفف كده، وبعدين اجيب الفوطه وانشف واشطف وبخاخ الميه والخل، وارجع لكم نشوف الفريزر تاني بعد بقى نضيفه زي الفل جدا جدا جدا. رجعت لكم يا حبايبي تاني بعد ما خلصنا بقى الفريزر بتاعنا. شايفين النظافه؟ شايفين اللمعان؟ شايفين بيزيق من النظافه واللمعان.
الارفف بتاعتي اهي من اول فوق، هجيب لكم من اول فوق، ما عادش طبعا على المواسير بتاعتي اي تلج اهو. اهو من فوق زي الفل وناشف جدا. طبعا لازم ننشفه جدا عشان الريحه بتاعته تفضل حلوه ونضيفه من كل مكان اهو. كل الارفف بتاعتي بقت زي الفل وبقى نضيف. كمان الباب بتاعنا نضفته جدا، وما ننساش الحته اللي فوق ديت بفرشه اسنان قديمه عندي كده اهو، والمسحوق بتاعي اغسلها وانضفها كويس جدا. طبعا دي التشارت بتاع التجميد بتاعنا. طبعا مبين هنا كل حاجه الصلاحيه بتاعها قد ايه، يعني في حاجات صلاحيتها 4 اشهر وحاجات 5 وحاجات 6 كده. طبعا مع الفرز انا ببقى كاتبه التاريخ على الحاجه اللي انا مفرزاها، فخرجت حاجات استغنيت عنها وحاجات فضلت معايا هرجعها تاني الفريزر عشان استخدمها، واكمل عليها التفريزات اللي هتفيدني في رمضان وفي فتره العيد ان شاء الله، بحيث ما هيبقى عندنا فتره امتحانات وهيبقى عندي شغل وكده، فلازم اجهز حاجات كتير تساعدني في الفتره دي. فانا نضفت زي ما قلت لكم، نضفت الفريزر كده. خدت الادراج بتاعتي على الحوض بقى وغسلتها برده ونضفتها ونشفتها، وهبدا ارص الحاجه فيها ونرجع تاني نشوف نظره عامه كده على الفريزر بعد ما خلص ونضف مع بعض. اكيد هيعجبكم وهتحسوا فعلا بالفرق النظافه بتاعه. ولو كنتوا هنا معايا وشامين ريحه النظافه فعلا ليها ريحه يا جماعه، محدش يقول النظافه ملهاش ريحه. النظافه فعلا ليها ريحه وبتديكي راحه نفسيه وتحسي انك ارتحتي وحمل من عليكي اتشال. يعني انا الفريزر اما انا عملته النهارده كده وبقى نضيفه زي الفل، حاسه ان في حمل من عليا انشال. عقبال بقى اعمل التلاجة كمان وبقى خلصت من الفريزر والتلاجة، حاجتين برضو كنت حامله همهم طول الوقت، وبقول يا رب خلصهم يا رب خلصهم ان شاء الله. برضو هعمل لكم التنظيف بتاع التلاجة ونعمله سوا مع بعض ونرص كل حاجه فيها. اسيبكم كده ونرجع الادراج وكل حاجه مكانها ونرجع نشوف الفريزر بعد ما خلص. الادراج بتاعتي يا حبايبي بعد ما غسلتها ونضفتها بدات انشفها، وطبعا العلب اللي انا كنت استعرضتها معاكم قبل كده في الفيديو هبدا انشف العلبه كده علبه قبل ما ارجعها في مكانها تاني. هنشفها من كل الارقام وابدا احطها في الدرج بتاعي. هنرصها مع بعض وهنشوف فعلا ان العلب مش بتاخد مساحه كبيره، واما بنرصها بيبقى شكلها كويس وعارفه ده ايه وده ايه، وبتطلع معايا كويسه جدا. هسيبكم كده ارص كل العلب ونرجع سوا. فين كده يا حبايبي بدات ارجع الادراج زي ما هي، العلب في الادراج زي ما هي. حطيت هنا العلب الكبيره وتحتها وفوقها العلب التانية، حتى المكان الفاضي هنا نزلت فيه علبه زي ما احنا شايفين مع بعض كده، والناحيه التانية العلب برضو كبيره وتحتها علب اصغر شويه. العلب طبعا الحاجه اللي فيها لسه ما فكتش، لان انا اتعاملت مع الفريزر بتاعي بسرعه ومستغليه كل مساحه في الدرج زي ما احنا شايفين. ممكن كمان انزل هنا علبه زي ما احنا شايفين كده، يعني ممكن انزل هنا علبه كمان كده بحيث استغل اي مكان عندي في الدرج زي ما احنا شايفين، وما اخافش على الحاجه بتاعتي تتكب ولا اي حاجه. كل الادراج هعملها بالطريقه دي ونقفل الفريزر، وكده بنبقى احنا كده خلصنا حاجه صعبه جدا كانت علينا وارتحنا منها، ونبدا نفرز بقيه الحاجه اللي احنا عايزين نجهزها لشهر رمضان في امان وسلام. زي ما بدأنا يا حبايبي نرجع كل حاجة في الأدراج. كمان الدرج ده أنا غسلته ونشفته كويس وبدأت أرص فيه. دي الفاكهة برضو فاكهة مخزناها عصاير لشهر رمضان، وهنكمل بقية التفريزات بتاعنا. كده الفراولة زي ما أنا قلت لكم أنا بحاول أخليها رصها زي الكتب كده. طبعا لما بنحطها في الأكياس بتاعنا متبططة مش بتاخد أي مكان زي ما احنا شايفين هنا كده وزي ما احنا شايفين هنا كده. كمان عصير البرتقال عاملاه بنفس الطريقه. وعندي الجزر ده انا سلقاه وهرساه كده بالشوكه علشان هستخدمه في عصير البرتقال بالجزر يبقى جاهز معايا. هاخد كيسه العصير مع كيسه الجزر او جزء من الجزر مع السكر بتاعي مع الميه في الخلاط ونقطه ميه صغيره مش كتير، وهبدا افرمه. هيطلع معايا العصير جميل جدا زي ما احنا متعودين. نضيف عليه عصرتين ليمون ويبقى احلى عصير ممكن نشربه. كمان الفراوله كل اللي هعمله انا باخد الفراوله واحطها على اللبن مع السكر مع معلقه جيلي فراوله زي ما احنا متعودين. هنجيب برضو احسن عصير فراوله. ممكن افرز معايا برضو في اماكن فاضيه اهي، افرز عصير تمر هندي، افرز جوافه، افرز حاجات كتير. احنا لسه هنفرز حاجات برضو نكمل التفريزات بتاع شهر رمضان. ده درج العصاير معانا.
الدرج التاني يا حبايبي برضو بدات ارجع فيه الحاجه بتاعتي زي ما احنا شايفين كده. هنا ده عدس بالاسمر بتاع الكشري، انا عامله كام كيسه كده سلقاهم برضو ورصاهم معايا. ده البنجر اللي احنا كنا مفرزينه مع بعض. معايا هنا برضو كمان في كام كيس قلقاس كده طبعا كنا برضو عاملينهم مع بعض. معايا كرنب كمان زياده. معايا جبنه موتزاريلا برضو كانت زايده عندي. ده فلفل حامي انا كنت فرماه وحطاه معايا علشان ساعات بحتاجه في تتبيلات البدنجان والحاجات اللي بحتاج فيها حاجات حاره، البدنجان المخلل. ده حمص سلقاه برضو معايا بزياده. وطبعا احنا كنا مفرزين مع بعض كام واحده جزر صحيح كده فهحطها معايا. عندي كمان الجزر المبشور، انا كنت مفرزه كميه جزر مبشور برضو هحطها معايا كده. وزي ما احنا شايفين الاكياس بتاعنا مش بتاخد اي مساحه جوه جوه الدرج، بياخد اكياس كتير. وده حاجات برضو من التفريزات اللي انا مفرزاها. الدرج ده في اغلبيته خضروات. انتقلت كمان لدرج تاني. الدرج ده انا مفرزه فيه بسله، عندي بسله. عندي فيه مفرزه باميه، كذا كيس باميه اهو. طبعا بنفس الطريقه فما بتاخدش معايا مساحه، اللي هي الطريقه اللي انا بعملها على شكل مستطيلات كده في الكيس وبخرج الهواء وارصها فوق بعضها. عندي ده جزر متقطع مكعبات عشان البسله. ودي عندي دي خضره محشي برضو مفرزاها في اكياس كده، وبرضو باميه. انا بحاول افرز كل انواع الخضار، وبرضو في تحت هنا في كوسه وفاصوليا خضراء. بحاول زي ما انا قلت لكم اجمع اكبر قدر ممكن علشان انا بشتغل، وكمان علشان اقدر في شهر رمضان ما اتعبش ويبقى عندي وقت ان انا اعمل حاجات كتير كده. حبايبي الفريزر بتاعنا زي ما انتم شايفين بقى نضيف ورجع زي الفل، الباب بتاعنا زي الفل اهو. كمان رجعت الادراج كلها مكانها اهي، حطيت كل درج في مكانه. وحطيت فيه كل حاجه. في درج هنا طبعا للحوم والاسماك ودرج للعيش، فانا رجعت كل حاجه في مكانها زي ما كانت. وطبعا زي ما قلت لكم قبل كده انا نوع الفريزر بتاعي الاسكا. الفيديو ده كان عبارة عن تنظيف للفريزر بتاعي، وحاولت اعرض معاكم بعض التفريزات اللي ممكن تفيدنا في شهر رمضان، وطبعا احنا مكملين. اتمنى لو كان الفيديو ده عجبكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس واللايكات ما ننساش، واشوفكم على خير في فيديو جديد سهل وسريع ان شاء الله.